يبلغ عمر الحمل 280 يوما، أي ما يصل إلى 40 أسبوعا، ويعد أول يوم للحمل هو الأول لآخر دورة شهرية تعرضت لها المرأة، غير أنه فعليا لا يحدث الحمل إلا بعد مرور 14 يوما من هذا التاريخ، ولا يساعد ذلك في الحصول على موعد دقيق للولادة، إذ تضع أعداد قليلة جدا من النساء الجنين في موعد الولادة المتوقع بالضبط، ومع ذلك فمن المهم الحصول على موعد متوقع للولادة لكن دون التشديد عليه بشكل كبير. ويستخدم موعد آخر دورة حيض في حساب عمر الحمل، ويبدأ حساب الأسبوع الأول من الحمل مع بداية أول يوم من آخر دورة للحيض، وعلى أساسه يجرى حساب الأسابيع التالية من عمر الحمل. ورغم غرابة هذا الأمر غير أنه يسهم في حصول الحامل على الرعاية الصحية في الوقت المناسب لها. ويبلغ عمر الحمل 40 أسبوعا، هذا ابتداء من تاريخ أول يوم من الحيض السابق، أي 9 أشهر تقويمية وأسبوع، مع حساب 30 يوما إلى 31 يوما لكل شهر، أو 10 أشهر قمرية مع حساب 28 يوما لكل شهر. ويقسم عمر الحمل 3 أقسام، ويطلق على كل قسم منها اسم الثلث، ويكون مكون من 3 أشهر، وهي: أولا الثلث الأول، ويمتد من الأسبوع الأول للحمل حتى الأسبوع 13 من الحمل، وتشعر خلاله بالغثيان والإرهاق. ثانيا الثلث الثاني، ويبدأ من الأسبوع 14 للحمل وينتهي في الأسبوع 28 للحمل، وتشعر الحامل خلاله بتحسن ملحوظ مع اختفاء علامات الحمل مثل الدوخة والغثيان والإرهاق، ويبدأ البطن بالظهور. ثالثا الثلث الثالث، ويبدأ من الأسبوع 29 للحمل وينتهي مع الولادة، وتحتاج الحامل خلاله إلى الحصول على المزيد من الطاقة من أجل السماح للجنين بالنمو بشكل سليم وتمكنها من مقاومة التعب. ويفضل الأطباء تقسيم مرحلة الحمل إلى عدة أسابيع، ذلك للتمكن من تتبع التغيرات التي تحدث بدقة والتأكد من سير نمو الجنين بصورة طبيعية. وتتكون كل مرحلة من مراحل الحمل من 13 إلى 14 أسبوعا، والمرأة تحسب الحمل بالأسبوع، والقصد الأسبوع 7 أيام. فعلى سبيل المثال إذا كانت المرأة حاملا في منتصف الأسبوع العاشر فإن مدة حملها بالتحديد 9 أسابيع، أي لا يحسب الأسبوع العاشر حتى ينتهي، وهكذا الحال في باقي الأسابيع. لكن تقدر الإشارة إلى أن تطورات الجنين الرئيسية لا تختلف بين الأسبوعين، وقد يصعب حساب عمر الحمل بالأسابيع والأشهر في حال عدم انتظام الدورة الشهرية أو عدم القدرة على تحديد موعد آخر طمس ونسيانه. وفي هذه الحالة يلجأ الطبيب إلى فحص الموجات فوق الصوتية لتحديد عمر الجنين، ويحدد الفحص قياس الطول التاجي المقعدي للجنين، أي قياس الطفل من أعلى رأسه إلى أسفله، ويساعد هذا في تقديم نتائج دقيقة من عمر الحمل. ويجرى هذا الفحص بعد مرور من 10 أسابيع إلى 14 أسبوعا من آخر دورة شهرية. وتتعدد الطرق المستخدمة في حساب موعد الولادة المتوقع، وتعتمد إحداها على تحديد موعد بداية آخر دورة شهرية، ويطلق على هذه الطريقة اسم قاعدة نايجل، وتقوم على مبدأ إضافة سنة كاملة و7 أيام إلى تاريخ بداية آخر دورة شهرية، ثم طرح 3 أشهر من التاريخ الناتج. فعلى سبيل المثال عند تحديد تاريخ بداية آخر دورة شهرية باليوم 11 من الشهر الثامن بالتقويم الميلادي، وذلك عام 2020، يجرى تحديد موعد الولادة من خلال إضافة عام كامل و7 أيام لهذا التاريخ، ويصبح الناتج 18 من الشهر الثامن من عام 2021 للميلاد، ثم طرح 3 أشهر ليكون تاريخ الولادة المتوقع 18 من الشهر الخامس من التقويم الميلادي من عام 2021 للميلاد. وقد يحصل على تاريخ مختلف في حال حساب تاريخ الولادة المتوقع وفقا لتطبيق الخصوبة، ويعزى سبب ذلك إلى اعتماده على تاريخ الإباضة وليس تاريخ آخر دورة شهرية.